سلام غزالات والسالي الجزائر، مرحبا بكم في نهار جديد وفيديو جديد على قناه كنزالي. اليوم جيت نديكم معايا ان شاء الله الخدمه ديالي. اليوم خدامه بالليل، للعلم انايا كيف ما قلت لكم ممرضه، يعني غنديكم معايا في الليل الخدمه ديالي، وبغيت نتقاسم معكم هاد اللحظات. يمكن تكون مفيده لشي حد ولا يمكن تكون شي واحد مهتم بها. المهم نقاسم معكم هاد الليله هادي، ولا قدرت ان شاء الله نصورها راه غنصورها معكم، اللي ما قدرتش نصورها الغالب الله. المهم بقاو معايا في هذه الليله وما تبخلوش عليا بالفيديو باللايك وبالاشتراك، وقسموا معايا هذا الفيديو مع كلشي الناس اللي كتعرفوهم. المهم اللي عجبو الفيديو ما يبخلش عليا باللايك وبالاشتراك، وخليكم معايا. وماما فاو Quoi? ماما فاو À l'hôpital. Non, je vais au travail ou là à l'hôpital, ils vont croire que je suis malade. Bah, tu l'es pas déjà? Oui, mais pour faire quoi? Bah, pour travailler. Voilà, maman va travailler, je vais à l'hôpital. اسحبوني مريضة. المهم غزالات، قرب الوقت ديال الخدمة، دابا كنوجد في اخر التحضيرات باش نمشي للخدمة. المهم عندي هما 3 ديال الحوايج. عندي مهمة القهوة ديكو غنوجد القهوة ديالي ناخدها قبل ما نمشي. واللي مهم عندي عاوتاني هو هاد الكاس ديال اتاي كنعمرو سنديه معايا، كندير فيه شويه ديال العسل هذا باش كنبقى فايقه، والفيتامين هادو غنشربهم دابا باش نبقى فايقه في الليل. وكنعاود عاوتاني منين نوصل تما كاينه كنشرب عاوتاني قهوه سيغ بلاص. المهم كاع الحوايج باش نبقى فايقه. بقاو معايا، المهم هانتوما غتمشيو معايا ان شاء الله وتشوفوا الخدمه ديالي. الحوايج اللي نقدر نصورهم راه غنوريهم لكم، والحوايج اللي ممنوعه راه ما غاديش نوريها لكم بطبيعه الحال. هانتوما الغزالات ديالي والغزلان ديالي، كاينين الدراري وكاينين البنات. المهم هذه هي الساعه، عند الاشاره تكون الساعه كما كيقولوا في المغرب 9 مساء. خليت البوله شاعله باش يلا نبان لكم. في الليل هذا ما غنبانش لكم، معليش. المهم انا غادا بحالاتي، بانت ليا الجاره ديالي ولا مشيت حتى وقفت نهضر انا وياها غنضيع الوقت. خليتها تزادت شويه. يلا بقاو معايا، خليكم معايا. كيما تتقول واحد اليوتيوبر معروف، عزيزه عليا هذيك نتفرج فيها، ما عقلتش على السميه ديالها. وهانتوما معايا، المهم هانتوما معايا هاد الليله، خليكم معايا. مش على كاع الضوء، انا غادا غير الظلام، باقي الظلام باقي. المهم هانتوما معايا البنات والدراري تا هما معايا. المهم اللي عجبو الفيديو ديالي بخاش عليا بالبارطاج وباللايك. الفيراجات هذا اللي ما كنبغيوش انايا، الفيراجات. وفي الليل ملي كنكون مع الصباح مازال في الليل راه صعبه، كنكون باقا فايقه. ملي كنكون راجعه مع الصباح كنكون ناعسه. الله يحفظ وصافي. قربت نوصل. المهم انا دخلت في الزنقه الاخرى ديال قبل الخدمه. انا قربت. هاد البلاصه ما فيها غير ديور، فيها بخي فيها لي شون، فيها ما فيهاش الديور بزاف، وما فيهاش الضوء العمومي، يعني ما فيهاش الضوء ديال الزنقه. واخا نقلب لكم الكاميرا تشوفوا ما غيبان لكم حتى حاجه. المهم انتم معايا، بقاو معايا اليوم، بقاو مونسين اليوم في الليل. انا راه كنخاف بزاف. صوتو في هاد البلاصه هادي كتخلع، ملي كندور نبدا ندير لا غوند ديالي كنموت بالخلع. المهم انا نقلب لكم الكاميرا. انا وصلت، هذه هي البلاصه، الفيلاج اللي كنخدم فيه. فيلاج، انا تنقول ليه فيلاج ولا ماشي فيلاج. هاد المؤسسه هذه كاينين هنا على اليسار ديالي البلايص اللي كيباتوا فيهم الوالدين الا بغاو. غيبانوا لكم على اليمين هادو الديور اللي كيباتوا فيه، كيجيو فيهم الدراري في لا جورني. هاد البنيان هذا ما عرفتوش ديالاش. المهم كاينين بزاف تاع نطفي الضو، كاينين بزاف. هانتوما هاد البلاصه هي اللي غنخدم فيها. كاين هنايا على اليمين ديال الكبار هاد البلاصه،
انايا فين غادا نخدم. الطوموبيلات كاملين كيديروهم باش تيحركوا بهم لهاد المصابين بالاعاقه كيديوهم. وهذه هي البلاصه اللي غنخدم فيها انايا في الليل. نتسناو غندير الطوموبيله ما خشايه ما تكونش جاي من ورايا. وي الدري اللي غيخدم معايا. المهم انا وصلت غادي نمشي نبدل حوايجي. وهذه هي البلاصه اللي غنخدم فيها اليوم في الليل. الغزالات هذا انا وصلت دابا. وصلت او ميم طون الدري اللي غادي يخدم معايا في الليل اللي غيكون خدام قريب حدايا في البلاصه الاولى اللي دويت لكم على اليمين، وانا غنكون هنا بوحدي. المهم انتم معايا وغتشوفوا كلشي هادشي. المهم هذه هي البلاصه اللي كنخدم فيها، وانا غادا نمشي نبدل حوايجي في هذيك البلاصه اللي فيها الظلام. عرفتو كنموت بالخلعه في الليل هنايا، مي معليش قالت لي المهم نسالي غنمشي نبدل حوايجي في هذه البلاصه. المهم كاع هاد البلايص هادو خاصني نجيهم في الليل. هو الفيستير غادا نسد الباب. فوالا نورمالمون اسمعني كنهضر بوحدي صحابني مسطيه. المهم هذه هي الفيستير ديالي كاينه لتحت. غناخد سروال كحل لا لقيتهم. انا كنجي على الاقل ربع ساعه قبل باش يلاه نلبس حوايجي في خاطري ونوجد راسي وكل شيء. المهم من اسرار الخدمه سبرديله مريحه بزاف. الاول كنت كنلبس هذوك لي كروكس تاع الميكا. مي سي فري ملي كتسالي الليله ديالك النشر كيضروني رجليا. دابا من الاحسن سبرديله. يلاه شريت سبرديله جديده غنقول لكم اخبار عليها كيفاش دايره. المهم هذا لامب طورش ديالي البيل حيت كنستعمل في صافي. المهم انا لبست حوايجاتي هزيت ساكي وغادا نمشي للسيرفيس. المهم خليكم معايا. غنمشي جوست للطوموبيله ديالي ناخذ كاسي ديال اتاي وندير الماسك وندخل ونبدا ان شاء الله هاد الليله معاكم. البنات اليوم بعدا عندي كاينين غير 3 ديال الدراري هنايا صغار هما اللي كاينين في هاد البلاصه. هذا خبر جميل. دونك عندي غير 3 تاع الدراري. دابا غندير الغوند الاولى. مشيت شفت واحد جوج في الاول على حسب داكشي اللي قالوا لي. المهم دابا غندور باش نسد كاع البيبان. نتوما معايا. هذا هو اللي كنمشي نشوف به ملي كنمشي نشوف شي حد كنمشي للباب وكندير باللي راني شفتو. انا غنوريكم غير من برا ما غندخلش. المهم الظلام هنايا شفتو كتشوفوا معايا الظلام. كاينين غير 3 ديال الدراري كيف ما قلت لكم. غادي نمشي نشوف كاع البيبان واش مسدودين. دابا هاد البلاصه غادي نمشي نشوفها. زعما نوريكم السميه ممنوع. المهم كندوز هادي بلي راني دخلت لهاد البلاصه. دخلت لعندو وشفتو نتوما بيان. ابخي الدراري اللي كاينين في البلايص الاخرين حتى هما اللي مشيت شفتهم. دابا قلت لكم غادي نسد كاع البيبان. كنبدا من هنايا. دابا كندور على هاد الباتيمون ديال الدراري الصغار كامل باش كنسد كاع البيبان. الا كانوا بعض المرات كينساو. اليوم في هاد الليله بعدا نساو 2 ديال البيبان خلاوهم محلولين. باش نسد البيبان. المهم لا يكون شي واحد محلول فوالا سي اوبليغاتوار. خاصك دير الغوند باش تسدي كاع البيبان وتاكدي بلي راه الشراجم تمام مسدود. هاد البيت هذا فيه الدريري صغيور ناعس. المهم غنوريكم غير لاباغي اللي كنجي نطلع عليها واش خدامه ولا لا. صافي قربت تسالي ماشي شويه غنحبسها والدري ناعس. المهم هاد الباب هذا سديته
ما يتحلش. ودابا غادي نرجع باش نبدا نوجد الدواء. واحد لاليمونطاسيون سالات غادي نمشي نحبسها، كتسمع كتصوني. المهم غندخل وغنحبسها، خليكم معايا. المهم غادي نحيدها من هنايا. شنو فوالا دابا هاد الماكله هادي ديال باش اللي كياكلوها كيكون عندهم ان سيستيم غاستروستومي، كيكونوا دايرين عليهم في كرشهم وكيعطيوهم الماكله من الكرش ديالهم، وكيعطيوهم هاد الاليمونطاسيون. كدوز بهاد الماكينه اللي كتقال اللي كتحسب الديبي، يعني كتحسب شحال تاع الماكله غادي يعطيو في الساعه، وكتحسب الفوليوم تاع الماكله. ومهم ملي كتسالي كتصوني، وخاصني نمشي نحيدها وتنبرونشي ليه كلشي سيستم من كلشو، ومن بعد كنغسلو ونعاود نرجعو ليه عاوتاني. المهم كيف ما كتشوف معايا الغزالات، دابا كنغسل هذيك لا تيبولور اللي كتكون هذاك التيو اللي كيكون كيلصق في البوطون تاع ميكي، وكنبرونشيو به لاليمونطاسيون. كنغسلو يفلوغانسي غير بالماء، لانه كيمشي للمعده، يعني ماشي ضروري تغسليه بشي حاجه اخرى من غير الماء. ومن بعد دابا بديت كنصايب كنوجد في الدواء ديال الدراري هذوك الثلاثه اللي كاينين. غنوجد لهم الدواء النهار التالي، كنوجد لهم الدواء ديال الصباح، ديال العشيه، وديال في الليل. المهم كاينه لوردونونس، هذاك الكلاسور فيه لي زوردونونس ديال الطبيب، وكنوجد لهم داكشي في البيلولي ديالهم، ولي غوت حتى همايا، ولي كومبليمون اليمونطير، كلشي كنوجدو لهم في الليل باش ليكيب ديال الصباح كيجيو كيلقاو كلشي واجد. انا كتجيني اكثر حاجه واخيب حاجه في هاد ماشي في هاد المهنه، مي هي لا كونسونطراسيون في الليل. ملي كتبداي توجدي الدواء في الليل، خاصك تكونسونطراي، خاصك تعرفي هادشي كيكونوا لي زونكسيوليتيك. بدات تهرب ليا الهضره. كيكونوا بزاف ديال الدوايات اللي كيخاص تردي معاهم البال، وديكو خاص لا كونسونطراسيون ماكسيمال. خاص بنادم يرد الوقت. انا كنرد البال بزاف، كنبقى نقرا ونعاود نقرا عاوتاني، ونعاود قبل ما نحطها في البيلوليه نعاود نشوف عاوتاني. المهم هاد لا كونسونطراسيون في الليل كتنقص. هذه الحاجه الخايبه. توا مازال تركبي لي ماشين ولا هادشي، معليش هذاكشي كديري ماشينالمون، كتولي ديريه بلا ما تفكري. مي لا كونسونطراسيون على لي تريتمون، على بعض الناس كتكون غير في لا بريسكريبسيون، كتكون شي حاجه كيقول لك تعطيها كل نهار صوف ماردي ولا صوف ديمانش ولا شنو، وفي الليل صافي كيقل التركيز، كتولي هذيك ما بانتلكش كاع هذيك صوف ماردي ولا شنو، كتبقى موجده الدواء. ابخي هما هي ليكيب تاع النهار عاوتاني قبل ما كيعطيو الدواء ديال الناس، كنعاودو عاوتاني نفيريفيو. قبل ما تعطي الدواء كتفيريفي، ملي كتبريباري حتى تفيريفي، ميم تكون شي وقعات شي غلط قبل، كيصحوا هما قبل ما يعطيو الدواء المعني بالامر. غير هي قلت لكم لا كونسونطراسيون شنيعه، لا كونسونطراسيون واعره في الليل. كتعين انا بلوس لا كونسونطراسيون كنخدم في الليل، حيت كيوصل حنا فوالا الدات ديالنا ما بروغرامياش اننا نخدمو في الليل. والمهم كيف ما شفتوا، ملي كنسالي هذاك نوجد الدواء ديالي وهذا، كنجي كنمشي عاوتاني كندير لي ترانسميسيون الا وقعت شي حاجه، ولي غوند داكشي كامل خاصني كاع داكشي اللي درتو كنكتبو، كندخلو في لي ترانسميسيون. دابا البنات 12 الليل هذه غنمشي ندور عاوتاني مره اخرى، ومن بعد غنمشي للسيرفيس الاخر. المهم بقاو معايا. اوبس الباب محلول. دابا غادي نمشي نطلع على هادو اللي باقي واش باقي ناعسين ولا لا. قلت لكم كاينين غير 3. غنطلع لهم من الباب بلاتي، نسيت. هذا
حيت هذا هو الدليل على انك دخلتي للبيوت. المهم نطلع ليها من برا هذا ناس. تاني هو غنطلع ليه بشويه هذا. غندخل بشويه خاصنيش نفيقو هذا. كلشي ناعس. دابا غنمشي للسيرفيس الاخر، غنمشي للسيرفيس الثاني. دابا غنمشي للسيرفيس الاخر، وهذاك لي تصواني غادي يجي هنايا وانا غنمشي لتما باش نوجد الدواء. المهم الليل هذا، الليل والظلام. غنمشي لهاد البلاصه هادي، الدنيا زوينه جاب الله كيلحسوني، كاينش البرد بزاف. هنا هاد البلاصه زوينه بنهار، ودايرين البشكليطات وكلشي. داير البشكليطات الا بغينا نمشيو بيهم، انا ما كنعرفش ندير البشكليطه، كنخاف نطيح. لقيت الباب مسدود، غندوز من الجهه الاخرى اللي فيها الظلام. هاد البلاصه كتخلعني. خليكم معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فوالا هاد الباب نورمالمون حلو. دابا هادو ريغوت، هادو تقاطر ديال الدواء كنوجدهم في الليل، الغدا في الصباح وفي العشيه. كنوجدهم لهادو كاملين، هادو كاملين اللي كاينين هنايا وكاينين شي دويان خاصني نخرجهم نحطهم في الشاريو الغدا في الصباح باش يعطوهم من يوم مع الصباح منين ينوضوا. المهم عندي البريسكريبسيون تاع الميدسان، وكنوجد كل واحد كنوجد ليه في البيلولي تاعو. المهم نتوما معايا. يجي هذاك اللي خدام معايا لقاني كندوي بوحدي بحال هكا، يسحبني مسطيه، غايقول لي ما مسطيه. وقيلا مسطي يعني. كلاتني الشنيوله. ايا الغزالات. دابا هاد الوقت هذا كنجي لهاد لو سيرفيس هذا اللي فيه الكبار، وكنوجد فيه الشاريوات. راه كيف ما شفتوا لي شاريو كيقولوا لهم تاع الميديكامون، فيهم 4 ديال الشاريوات. يعني كنوجد ليهم كلهم هادوك. كيكونوا لي ميديكامون كنوجدوهم في النهار، ليكيب تاع النهار تيوجدوهم، وانا كنوجد غير لي غوت، تقطيرات داكشي ديال لي زونكسيوليتيك، لي زونتي ديبريسور ولا لي زونتي ابيليبتيك، وكاع داكشي اللي كياخذوه، تقطيرات اللي غادي ياخذوهم مع الصباح. هذوك اللي كنوجدهم انا دابا في الليل. البنات دابا 2:30 ديال الليل، بديت كنعيا. المهم كاع هادشي وجدتو ديال الدويان، 4 الشاريوات، ودابا
دابا غادا نبدا نصايب لاليمونطاسيون. فوالا البنات، هاد لي زاباغي اللي كنصايب بهم دابا هادو باش كنديروا التغذيه هادوك اللي كيكونوا دايرين لي غاستروستومي، اللي مساكن تيكونوا دايرين كيتغداو غير ما كيتغداوش بطريقه عاديه، يعني كيكونوا دايرين لهم فتحه في المعدن دي نيشان. وهادو اغلبيه الدراري الصغار تيكونوا دايرين لهم ان بوطون دو ميكي كيقولوا ليه، كياكلوا منه هو كتبرونشا فيه هادشي اللي كنصايب فيه انا دابا، كتبرونشا فيه وكنديروا نغيكليو ليهم لو ديبي ديال لاليمونطاسيون، يعني شحال غدوز ليهم في الساعه ديال التغذيه وعلى شحال بحال هكا ديال لا كونتيتي. كاين اللي كتكون عنده نص طرو ولا يطرو ولا جوج طرو في النهار ولا شنو. المهم كدوز على واحد المده ديال الزمان، وكدوز كل ساعه شحال كدوز فيها. كيكون هذا الطبيب اللي كاتب ليه شحال داكشي اللي خاصو ياكلو في ساعه. وكنوجدها في الليل، كنوجدوها النهار. هذيك الاولى اللي غياخذوا مع الصباح كنوجدها، ودوك الاخرين كنحط لهم غير القراعي وهما كيبرونشيوهم في المريات ديال النهار. المهم هادو للتغذيه صافي، وبعد مرات كندوزو ليهم الدواء من هذيك لا غاستروستومي ثاني. المهم كيف ما كتشوفوا معايا في هاد اللحظات هذه، غير من باب العلم بالشيء. كاين اللي ما غاديش يهمو هادشي اللي كندير انايا. المهم من باب العلم بشيء، هادو كنوجدوهم دابا كيف شفتوني انا كنوجدوهم في الساكات ديال دي ساكادو. وهاد لي ساكادو علاش؟ حيت كاين اللي كيدير لا بيرفيزيون كنعلقوهم ني بحال كيف ما تنقولوا في المغرب في السيروم، وهادو كيديروهم لهم في لي ساكادو حيت كيديروهم في لي فوتاي ديغيغ الدراري الصغار باش يتحركوا كلشي. كنديروا لهم هاد لي ساكادو نلصقوهم لهم في الفوتاي ديالهم في النهار كامل. كيف ما كتشوفوا معايا هاد لاباغاي هادي كنغيكليو فيها كما قلت لكم لو ديبي، يعني شحال ديال الماكله غادي تدوز في الساعه، وكنغيكليو فيها لو فوليوم عاوتاني. ودابا هانتوما كيف ما تشوفوا دابا كنبيورجيها، يعني هذاك التيو كندوز فيه لاليمونطاسيون باش ما يكونش فيه البرد، ما يكونش فيه الهواء، حيت غيدوز نيشان المعده باش ما يكونش فيه لي غاز. زعما كنبيورجيو، كنقولوا لو تيرم اون بيورج. كندوزو لاليمونطاسيون في لا تيبولور بحال هكايا، كدوز حتى الاخر وكنحبسوها. المهم باش ما يدخلش ليهم الغاز المعده، لانه ما غيدير لهم حتى حاجه الغاز، واني غادي يجينيهم. المهم كيف ما شفتوا معايا في هذه الليله كانوا عندي 4 ديال لي غاستروستومي، لاليمونطاسيون تاع لا غاستروستومي. كانوا عندي 4 خاصني نبريباريهم الصباح. هادو كيف ما شفتوا ما كنديرهم في الساك. كيف ما سبق قلت لكم باللي راه على حساب باش الدراري يبقاو يتحركوا بحريه، كيلصقوا في لي شاريو كيديروهم اللور. وهاد منها فوالا كياكلوا منها الدراري الصغار طريقه باش كيوكلوهم. ودابا هذه الساعه اللي كتعجبني انايا 6:30. فوالا الدريات صباح الخير. ساليت نهاري، ساليت ليلتي. دابا 7 الا ربع واقيلا. المهم ساليت، غادي نمشي ندخل بحالاتي. ايوا الغزالات والغزلان، سالت الليله ديالنا وساليت الخدمه الحمد لله. في هاد الليله دازت الصباح على خير، واخا واحد شويه تخلعت على واحد الدري. مي المشكله ديالو معروفه، متبعه معاه الطبيب، يعني ما عنديش انايا ما قدرت ندير ليه حتى حاجه. المهم نقول لكم كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتمنى تكونوا قضيتوا معايا وقت ممتع. عرفتكم شويه على المهنه ديالي في الليل. والمهم ما تبخلوش عليا باللايك وبالاشتراك وبالبارطاج مع احبابكم وصحابكم. وانا غادا ندخل بحالاتي ان شاء الله. دابا الله يوصلني على خير. كاين الضباب، نمشي ناخذ واحد شويه ديال الكرواسه ونمشي نضربها بنعسه، ونقول لكم تصبحوا على خير وبسلام عليكم، والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله، وبسلام عليكم. حليكم.